السلام عليكم الوريدات ديالي العزاز، خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ عندكم شي برد شي شتا؟ والحمد لله ربي يرحمنا برحمته. ايوا اختي، اليوم فيديو جديد ونهار جديد. اليوم غندير معكم الحريره بلديه تقليدية وغندير معكم بيتزات. ايوا اختي، هنايا خيورات. غنبدا معاكم الخير. نهاري من الشرجم، نوريكم الشتايا. ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، ربي يرحمنا، الحمد لله، الحمد لله. البنات، شوفوا الحباب ديالي، شوفوا خيورات الله كتصب. قلت والله. ودابا غنبدا معكم. اول حاجة هي الربيع اللي غسلته من قبل مزيان، غسلته خليته حتى نشف. درت قبيطه ديال المعدنوس وربطه ديال القزبر. كيف كتشوفوا هنا غنقطعهم وغندير لهم القراده. كيف كتشوفوا انا غندير ليه القراده، وانتم الا عندكم بغيتو طحنوه طحنوه على حسب. كيف كتشوفوا انا نقطع معكم الربيع. الكرافس déjà انا عندي مقطعين، قطعتهم هما الاولين. كيف دابا عرفتوا دابا هاد الشتاء والبرد راه هو ديال الحريره ديال الشربات. ايوا اختي، هنا الحريره غنديرها بلا لحم بلا عظيمات بلا حتى شي حاجة، شي بالشط من ضروري حتى يكونوا الحيمات ولا العظم عاد نصاوبوا الحريره. لا، حتى هذه كتجي حريره بلديه مغربية اصيلة على حقها وطريقه، على حسب المتوفر عندك اختي. الحيمات والعظيمات ديريهم. ايوا اختي صافي، هنايا عندي 3 المعالق ديال العدس ولا 4، ماشي ما محدودش، اللي بغى يدير على حسب تاني الناس اللي عندكم. وهنايا عندي الحمص، نص زلافه، عندي بصله moyenne غير مشلضاها مزيان، عندي نص معلقه سكينجبير، نص معلقه البزار، نص معلقه ديال الكركم خرقوم بلدي، عندي الملحة على حساب الذوق، وعندي نص معلقه ديال السمن، وعندي 4 المطيشات بلديين. الا بغيتو الحريره يا البنات تجيكم زوينة وتجيكم الحريره اللي ما كانش كتشم من الدروج من باب الدار كتسماش حريره. وييه صافي، عندي 4 يا ربي، عندي 4 مطيشات بلديين غادي نسلقهم البنات. غتسلقوهم، بعد ما تسلقوهم غتطحنوهم في داك الماء ديالهم، مطيشه اللي طحنوها بالماء ديالها صافي، وتصفيوها من داك الجلوف ديالها صافي. كيف كتشوف صافي، هنايا راه غندير العناصر كامل. درت العطريه، الربيع، الحمص، العدس، كلشي في دقه وحده. غتبقى ليا غير مطيشه حتى هي غنديرها. اما بالنسبة للربيع المعدنوس القزبه ما درتوش كامل، غنخلي منه شوية حتى الاخر عاد غنضيفو. هنايا غندير الزيت غير 2 معالق، ما تكثروش الزيت صافي. غنحرك كلشي، غنديرهم فوق البوطه غير يسخنوا ماشي يتقلاو. اما بالنسبة للحمص راه كترقدوه ليلة كاملة، انا ما فركتوش خليته هكاك. والعدس ضروري ما تغسلوه حتى هوايا مزيان وترقدوه شي ماشي بزاف، شي 5 دقائق. ايوا اختي صافي، هنايا درت كلشي فوق البوطه غير يسخن ماشي تشحر، بلا ما تشحروا هادشي، تشحرش غير يسخن شوية. والماء غندير الماء بارد دابا، في الاول غندير الماء بارد. شوفوا البنات ركزوا مزيان، هنا غندير الماء بارد حقاش الا درنا الماء طيب الحمص والعدس كيعصاو كيبغيوش يطيبوا. انا بعدا حريتي كندير فيها الماء بارد في الاول حتى الاخر غنضيف الماء طيب، كيبغيوش بهاد المفهوم ما كيبغيوش يطيبوا صافي. انا غنسد عليهم الكوكوط شي ربع ساعة تقريبا، ربع ساعة. وهنايا راني ساده على الكوكوط، وهنايا غندير 4 المعالق ديال الدقيق. راه كيبان لكم مع الصوبير داكشي كيبان كثير، هو راه قليل. غندير معلقه ديال مطيشه الحك، معلقه كيف قلت لكم، معلقه غير باش نديرو داك اللوين وصافي، غير تعطي اللون. اما بالنسبة للدقيق الا تخلط ليكم وبقى مكور ضروري ما تصفية باش ما يبقاش مكور يخسر لكم الحريره. ودابا بعد ما طاب قلبت طاب العدس الحمص المكونات المهم كلهم طابو. غنزيد هنايا في هاد المرحلة هنا غنزيد الماء طيب، في الاول زدت الماء بارد، دابا هنا غنزيد الماء طيب. وهنا خواتاتي غتقولوا لي ما درتيش الشعريه، يعني المقرونيه، انا ما تصابتش عندي، يمكن لكم اللي عندكم ديروها. ايوا اختي هنايا دابا غندير داك الدقيق، غندور الحريره. ما تنساوش التحراك ضروري، الا ما حركتوش داك الدقيق كيكور. وهنايا غنزيد داك الربيع اللي شفتو، ما ضفتوش كامل باش ما تجيناش الحريره كلها غير ربيع. المهم درت غير النص ديالو، راه شاط ليا، راه حيت درت قبطات كبار يعني ماشي صغار. صافي. وعلى فكرة الحريره ديالكم الا بغيتو تعرفوها طابت، هذاك الدقيق الابيض ما يبقاش، مرة مرة كتبقاو تحركوا، مرة مرة كتحركوا حتى كيذوب داك الدقيق. الا ما دابش لكم داك الدقيق وبقى كيدير داك كشكوشه الفوق، عرفوا حريرتكم راه باقا ما طابتش. ايوا ها انت ليا اختي، شوفي الحريره كي جات لوين، جات لذيذة والله الا جات فنه، والريحه كتشهي، والريحه بقات معطره في الدار. يا خواتاتي كلشي كيعرف يصاوب الحريره، انا غير كنبغي نشارك معكم الطريقة ديالي ديال الحريره، وكل وحده كل سيده كيفاش كتصاوب الطريقة ديالها ديال الحريره، الطريقة راه كتختلف. ودابا على ما طيب الحريره ديالنا، انا يدي هنا ويدي هنا، غندوزو نحضروا نصاوب معكم بيتزا. déjà العجينة ديالها مصوباها ومخلياها في الثلاجة، يعني في فريغو. صافي. عندي هنايا غندير la sauce مطيشه، غندير الطون، فرماج، غندير الزعتر. هاد la sauce المطيشه البنات، انايا راه ملي صوبت مطيشه معكم في الفيديو اللي فايت، حيدت منها، درت هاد la sauce ديال المطيشه، درت فيه الزعتر، البزار، الملحة، زيت العود، شوية السكر سنيده باش كنهرسو دوك الحموضيه ديال المطيشه. هادي la sauce ديال اللي غدير في البيتزا. اما اللي غدير الحريره والكسكسو، هادي كدير غير كتسلق غير بالملحه. صافي. دابا كملت البيتزا، غندير فوق منها الزعتر، غير اللي بغا، اللي ما بغاش اختياري، اللي ما بغاتش ديروا الزعتر ما ديروش. ودابا بقى لينا غير البيتزا ديالنا غنديروها في الفران، اصلا غير يذوب لينا الفرماج، هي راه طيبة. قولوا لي رافقتي الحريره بيتزا، والله البنات غير تصابت عندي. نتوما بغيتو ترافقوها بالتمر ولا الشريحة ولا شباكيه، توفر عندكم. بغيتو ديروها تكتفيو غير بالحريره بوحدها ديروها. اختي هي هذه الحريره ديالنا بعد ما وجدات، جات حمراء غير مع الاضاءة ومع الليل جات هكا. وبقاو تستمروا في التحريك الدقيق، الا ما حركتوش راه كيلصق لكم ويتعجن. ولا درتي الشعرية غير طيب الشعرية، عارفين الحريره طابت وتحيد منها داك الدقيق اللي الفوق. خاص الماء راه كتزيدوها الماء الغليان، كتجي لذيذة ومقومه. كما واحد الاضافة اخرى، الا بغيتو الحريره ديالكم خفيفة كتنقصوا من الكمية ديال الدقيق. ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامة، وكنتمنى من الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. خلي لي اختي واحد التعليق، الحبيبة الغزالة الوريده ديالي، واحد j'aime، الله يعطيكم باش ما تمنيتو.